ديال كتابة عقد كراء بالنسبة للناس اللي سواء كان عندهم كراء قبل ما يخرج القانون أو بعد وصعب عليهم أنهم يكتبوا العقد إما بسبب رفض المكري أو المكتري. فشنو هي الإجراءات في هذه الحالة دكتور؟ مرحبا. اهلا وسهلا فوزيه. خصنا نعرفوا شنو هي الاهميه ديال تطبيق هذا القانون باش الانسان يعني المكتري او المكري واش عنده مصلحه انه يطبق عليه القانون 1267 اللي هو القانون الجديد ديال الكراء للسكن. انا تنقول له نعم، لان كاين وضوح وكتعرف شنو الحقوق ديالك وشنو هي الواجبات ديالك. اذا خص يطبق عليك هذا القانون. باش يطبق عليك هذا القانون خصك تحترم واحد الشرط اساسي اللي هو خاص يكون عندك العقد مكتوب. اذا اللي كراو وما داروش العقد سابقا او حتى من بعد هذا القانون وبغاو يديروا دابا العقد، تيقول المكتري اجي دير معايا العقد، المكتري تيقول له لا، او لا العكس، المكتري تيقول له الله يخليك راه القانون تيقول لك دابا خصك دير العقد، تيقول له المكري لا انا ما نديرش معاك العقد. اذا كاين جوج ديال الامكانيات باش الانسان يستافد من تطبيق هذا القانون، يعني يطبق عليه هذا القانون، يعني يكون معني بهذا القانون. يا اما يدير له دعوه رساله مع الاشعار بالتوصل تيقول له هاك ها نسخه ديال العقد الكراء وها انا ماضي عليها وكنعطيك واحد الاجل د 8 ايام باش تمضي عليها انت وتردها لي ممضيه ومصادق على الامضاء. الا ما رديتيها ليش غادي نعتبرك بانك قبلتي المقتضيات ديال هذا العقد وبالتالي كيطبق علينا هذا العقد. ولكن غير موقع غير مصادق عليه مجرد انتهاء المده. نعم هو يوقع عليه الحيز التطبيق ديال هذا القانون الجديد يطبق عليا باش يكون عندي عقد مكتوب. غادي نطلب للمحكمه هذا السيد تيخلص لي الكرا وانا كاري عندي وانا مضطر وما بغاش يدير معايا العقد وعندي تواصل فيهم السومه الكرائيه، غنمشي ندير دعوه تنطلب من المحكمه دير تثبت لي الواجبه الكرائيه، يعني تصدر واحد الحكم تقول الكراء ديال هذا المنزل بين هذا السيد وبين هذا السيد هو كذا وكذا، وفي هذاك الحكم يصبح كانه عقد وبالتالي يطبق القانون 1267. هذوما جوج ديال الحالات باش يمكن الانسان يستافد من تطبيق مقتضيات هذا القانون الجديد. نعم شكرا كثير دكتور. اذا رساله مع الاشعار بالتوصل، العقد موقع من احد الاطراف، اجل 8 ديال الايام، وبحاله ما وقعش يعتبر العقد يعني وكانه موقع او سليم. ثاني نقطه دكتور كتاكد طلب المحكمه تثبيت الواجبه الكرائيه. مشكور بزاف دكتور.